ياسين بوسحاقي، معروف ياسين Guide Casbah. Vous êtes guide et en Je même suis temps artiste. Pas vraiment artiste, je joue de la musique شوية pour mon الله plaisir يبارك. personnel, voilà هذه. ما شاء الله. الله يسلمك. احكي لنا على les instruments هادو. Alors les instruments، شوفي، اولا هذه الاله اله mandole، معروفة في الفن الشعبي ولا تستعمل كاع في قريب كاع الفنون. هي اله جزائريه، كان صاحب الفكرة هو الحاج محمد العنقا الله يرحمه. مع تقدمه في السن من الصوت ديالو ولا في الموسيقى يقول لك في ال grave، يعني في ال grave. جاته فكرة انه كانت اله الموندولين هي اسبانية الاصل. راح عند واحد صانع الالات في باب الواد بيليدو، انا ذاك هو ايطالي، قال له نسحق اله موندولين كبيره. قال له لا، موندولين تبقى موندولين، ما نقدروش نغيروها، ولكن صنعوا واحدة اخرى كبيرة وسموها اله mandole. يعني الفكرة جزائرية ولكن التجسيد كان من بيليدو الايطالي اللي كان متواجد في باب الواد. الله يبارك. Donc هذه الموندولين وهذه mandole. ال mandole. Mandole voilà. واليوم رانا هنا في l'atelier تاع مسيو مصطفى بوتقاق qui est spécialisé في le cuivre repoussé، كيما راكم تشوفوا les tableaux تاعو. Voilà، donc كل ما نجيبوا السياح لهنا منها باش نعرفوا بالفن تاعو، يشوفوا l'artisanat et tout، ونعملوا لهم قاعدة. وعليكم السلام ورحمة الله، مرحبا بكم، واش راكم؟ لاباس بخير؟ C'est monsieur مصطفى، يعني beaucoup plus يعيطوا لي ميس، معروف بميس، parce que même les signatures تاع les tableaux بوتكيك ميس. Vous êtes spécialisé dans quoi؟ Spécialité في ال cuivre، le cuivre repoussé، بالعربية الضغط على النحاس. وكاين غير هنايا في كامل؟ كاين، على كل حال كاين واحد صديق تاني كان جاي لتحت basse Casbah، وانا راني في la haute Casbah، هو تاني يخدم النحاس، بصح انا نخدم النحاس beaucoup plus les scènes، تاريخ، يعني كاع اللي راكي تشوفي فيهم هنا تاريخ كاع. و même temps je fais de la toile، ندير la toile تانيك. شحال عندك في هذا الميدان؟ النحاس عندي واحد تقريبا 5 27 يا 25 سنة. دوك انا راني ندير ديكور هنايا. الله يبارك. Décor de cuivre، اللي يجي مرحبا به، هذا هو. En même temps en parallèle نخدم des tableaux en peinture كيما راكي تشوفي هذا، كيما راكي تشوفي هنايا. انا راني مع هادي c'est une scène تاع راسم، راني خادمه même en cuivre هاي ليك. شنو هي la scène تاع راسم؟ سي راسيم هذا c'est محمد راسيم، c'est un miniaturiste بيد القصبة هنايا. même l'atelier تاعو كاش خطره ان شاء الله نديكم ليها، جاية في برجباح، اي petit atelier هكذا، وراهم مسمين عليه la ruelle actuellement، les frères راسيم، هما زوج، عمر ومحمد. هادو c'est وانا هاد les tableaux، هاد les scènes تاعو en peinture، هو خادمهم، راهم في les beaux-arts، musée des beaux-arts، راهم تماك. انا راني خادمهم en cuivre original في النحاس. هادو كاع c'est dessins تاعو. هذا c'est un vrai artiste. وعلاش؟ parce que l'artiste تاع الصح، الحرفي تاع الصح، il n'est pas égoïste. bien sûr، توري، c'est normal. لازم. كاين des gens تعلموا هنايا، من بعد انا كي يتعلموا ما يتعلموش ويروحوا، ومن بعد les tableaux تاعهم اللي يخدموهم كامل يونكادريوهم وندير لهم اكسبو. لازم يكسبوزيو باش يوروا خدمتهم. بعد خمس يعني des expos، cinq expositions، عندهم خمس شهادات حق l'exposition. من بعد هذوك الشهادات دير des tableaux، تصورهم وتروح bien sûr باش تخدم carte d'artiste. كاين واحد ال formulaire تاني، يعني نتبعهم حتى يدوا la carte. الله يبارك، ما شاء الله عليك وعطانا. هذا هو، on est là toujours، toujours on est là. هنايا رانا هنا. السلامة الأخت ليلى، مرحبا بك في القصبة. هنا راك في les hauteurs de la Casbah، باب جديد، exactement في la rue Marmol. Ex c'est madame Bahia Rouibi، voilà. ندير tout ce qui est céramique، voilà، décoration céramique. Je fais même la reproduction des carreaux anciens، voilà. C'est des carreaux qui descendent du 17. Oui، هذا الزليج تاع زمان نعاودو تاني selon la demande bien sûr تاع le client، selon la demande تاع le client. Même le client qui يجيب لي un modèle، je le refais. وهذه هذه c'était l'école de Boumehdi que je sais. راني فخورة بهاد الاخر كي نقول انا je suis l'élève de، oui، je suis l'élève، انا l'élève تاع السيد محمد بومهدي. هذا شرف ليا، شرف ليا كبير، voilà. وهنا هاد الحرفة هذه عندي 21 سنة فيها. الله يبارك. 21 سنة وانا نمارس في هذه الحرفة هذه، يسلمك. وهنا في la Casbah عندي دوكا واحد 10 سنين ملي يعني درت المحل ديالي، ال petit atelier تاعي، الورشة ديالي صغيرة درتها هنا صافي 10 سنين، يسلمك، في قلب القصبه. وليت كما يقولوا الجدودي، parce que انايا mes grands-parents، والديا، يما ما زايدة هنا في باب جديد. j'ai jamais، عمري ما درت في بالي يجي نهار وين نحل محل البلاصة اللي زادت فيها يما. الله يبارك. الله يرحمها. شرفين بكم في القصبة. وهذايا خالد محيوت، حرفي في القصبة العليا، ورانا la quatrième génération، خاطرش بدا عمي، خو جدي، عم الشيخ. حنا ما نقول لك خو جدي، نقولوا جدي، معليش. هو اللي جاب ال métier هذايا عند واحد curé واسمه صاباتي، كان حاكم من دلس لشرشار كاع ديالو. alors كاين واحد maréchal ferrant، marchand ferrant، قلت لك maréchal، pardon، marchand ferrant يسي سفيحات، وكاين واحد menuisier وواحد curé يصلي برك، كاع كيفاش. و même temps كان يواسي les naissances، كي يزيدك شي واحد في هذيك الدشره ولا يدير registre ويروح يماركيه. c'est pour ça انا موالي عندهم l'état civil تاعهم exact، ما كاش، ما عليناش. يبارك فيك. مثلا اما هذاك عمي هذايا زايد 1881 وواحد 1896، دوك نوريك التصويره، وجدي 1860 في عمرو 25 ans هذاك الوقت، صابوه في عمرو 25 ans l'état civil تاعو، ما عليناش. donc هذاك خوه اللي تعلم، علم بابا. وهذاك كاش تعلم؟ تعلم الاولي عند صاباتي. هذا صاباتي ما عنده رجلو هذه، حاشاكم، من ناحيه يمشي هكذاك بعصا ولا يجي. عمي هذا خدم له رجل هكذايا. ما كانش يخدم عنده، خدم له رجل، شوف هكذا خدمها له، عطاها له، قال له monsieur Sabatier voilà tant pis et ça y est tu as pensé à moi وكذا t'es gentil. دخلوا مع لو كان يبريكولي معاه خوه يشد له خوه ما يقسى صغير، قالوا لا لا هذا puisque يحبني ويخدم لي رجلي انا نديه. تعلم معاه، كي تعلم دخل الجزائر، جا لهنايا صاب des rafforts في لوساندي، في la Côte Rouge الفوقه في لوساندي، هذاك الوقت كانت بلاد فارغة ماشي مبنيه. بدا يخدم عنده، كي بدا يخدم عنده يبقى خدموا la Grande Poste 1913 خلاصت la préfecture، كاين عفاسي خدموهم musée MAMA خدموهم، بعد زاد عاود معاهم بابا خدم معاهم Saint-Georges كيف كيف خدم معاهم. و داروا عمي كان عند des rafforts، ما كانش يخدم صح ياسين، ما كانش يخدم à son compte، كان خدام. donc هو اللي علم بابا عمي ولا التراث. جيناكم اليوم مع يوسف، أنا ويوسف. يوسف c'est le fils de madame داداح، c'est lui qui nous filme et je veux le remercier parce que راهو يحب التراث وراهو يجي معانا gauche droite وين نروح يجي. رانا هنا في سطح البهجة، رانا في la Casbah، au cœur de la Casbah، ورانا وين le menuisier لتحت وفوق في le riad تاعو سماه هاد le café، هاد القهوة والقعدة سطح البهجة. هنايا تقدروا تاكلوا، regardez السردين، كاين السردين، كاين les frites، كاين تشكتشوكه كيما تاع الدار كيما تاع زمان. السردين le plat تاع السردين ب50,000، les frites ب25,000، التشكتشوكه ب400 دينار. عندكم الشربات c'est abordable، وعندكم واحد القعدة inoubliable وبنينه وبنت زمان تاع الصح. Donc, je vous invite à venir ici, à visiter votre pays, à commencer par la Casbah, تجوا لسطح البهجة، وتقدروا même تشربوا كاس اتاي بقلب اللوز. مرحبا بكم. زيري محمد ابن زيري بوعلام. المهنة كيما راكي تشوفي واش كنتي تشوفي la sculpture sur bois. نخدموا بزاف اشياء في العرباسك، نخدموا الفرنسي، نخدموا ال mauresque. قولي واش كاع واش يخدم هو؟ هو ébéniste، هو الاب تاعي ébéniste، هو يدير الشكل، وانا نسكيلتي، انا نقش على الخشب، انا الجسم هذاك اللي يديرو، الشيء هذاك اللي يديرو انا نديرو la sculpture، نقشو باش تخرج تحفة كاملة وفنيه بالثقافة تاعها، سواء كانت عربي ولا كانت فرنسي ولا كان mauresque. بارك فيه. Donc نتوما vous êtes spécialisés dans le bois. Bien sûr. الله يبارك. بارك فيك. عندنا le tour هذاك اللي كنتي تشوفي فيه، الخدمة هذه اللي كتشوفي فيها les chandelles les lampes هذوك نخدموا بال tour. تسمى بال tour هذاك نقدروا نديروا هذه الاشياء هذه. الله يبارك. بارك فيك. ونقدروا نصنعوا اشياء كثيرة، منها les chaises، منها les portes، plusieurs les chambres. لكن حسب الامكانيات اللي عندي دوكا ال tour هذاك نقدر نخدم هاد الاشياء اللي كتشوفي. بارك فيك. La clôture, la fin تاع الجولة تاعنا اللي دارها فات هو اللي دار لنا le tour de la Casbah، c'est monsieur محمد و avec يوسف y a le papa، كان مسيو مصطفى، كان مسيو خالد. رانا شفنا toute la Casbah وان شاء الله عجبتكم. حنايا on est émerveillés، عجبنا الحال. C'était beau, touchant, émouvant. وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله كاع الجزائريين من كل الولايات يجوا ويزوروا القصبة ويساهموا في في le tourisme local en fait. لازم نتعرفوا بنفسنا باش نروحوا نتعرفوا ونتجولوا ailleurs. Non, il faut toujours commencer par son pays, commencer par soi-même, dans tout, hein.